السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الأخ المرحوم الشيخي رمزي. كاع l'Algérie كاع هدرتو وخرجتوا لي في قلبكم، جبتوا واحد les histoires، واحد les scénarios، ما على باليش، الناس كاع ما تعرفاش جايين يهضروا، والسيد مازال كما قال لك مازال الترابع مازال طري ومازال مسكين غير كي دخلنا في القبر، والناس ما بغاش تحشم، ما بغيتوش تحشموا، ما بغيتوش تحشموا. دروك زعما ما تخلوناش نديرو ال deuil تاعنا كيما كاع الناس، ما تخلوناش كيما قال لك ندفنوا خونا ونبكوا عليه، والو. نتوما زعما ما على بالي، زعما نتوما زعما ما فهمتش انا عقليتكم، ما فهمتش انا نتوما وراكم رايحين بهذه العقليه، ما فهمت زعما ما جايبينها، ما على باليش انا normal. بصح شوف شوف، خربتوا لي في الوالده، ما كاع اللي هضروا وقايسوا خويا وهضروا على خويا، هذا راه من لحمي ودمي وما هضرتش. شوف، ما نحوس، شوف، انا ما نحوس على buzz، ما نحوس على شيعه، ما نحوس على هضره زايده. انا دفنت غير خويا وطلبت العدالة الجزائرية دير خدمتها، هذا ما كان. ماني طالب والو، ماني طالب، شوف، ماني طالب والو. خدموا خدمتكم، وانا داير confiance في الدولة الجزائرية وداير confiance في العدالة الجزائريه. وهذا الفيديو الى ماذا بيا تبارطاجوه ويوصل الى اعلى منصب، الى اعلى اطار على المستوى الوطني، الى السيد رئيس الجمهورية سي تبون. الناس كثرت الهضرة والحس في هذه القضية اللي راهي في الراي العام. انا نقول لكم غير جوج كلام. انا استاذ والحمد لله متمكن و major de promo، ونعرف شنو غادي نقول لكم. جوج كلام، جوج كلام ما نزيدش فوقها، جوج كلام ما نزيدش فوقها، ما قلاو غادي نقول لكم جوج كلام في بلايصهم. جماعة الخير، رمزي الله يرحمه، ادعوا له بالرحمة والمغفره. والناس كاع اللي جات بارك الله فيكم، واللي وقفوا معايا، خوتي خواتاتي، شكرا لكم جميعا وشكرا جزيلا وجزاكم الله خيرا. والنقطة الثانية اللي غادي نهضر عليها، هادو les réseaux sociaux، هادو الناس اللي راهي، ما بغيتش نقول كلمة parce que انا مربي ونربي اجيال، ماشي باغي نقول كلمه. اللي يضلوا سكتوا شويه، صمت جماعه، احترموا الميت، احترم الميت جماعه. النقطة الثانية هذه اللي راني نهضر فيها، احترموا الميت يا جماعة، احترموا الميت. غير اللي يجي حل قناة يقعد يهضر، باغي يطلع les vues، خويا روح les sponsors، خلص بدراهمك، دير sponsor، طلع les vues تاعك وطلع les abonnés تاعك، ما تطلعش بخويا. راك تسمع فيا؟ اسمعني مليح راني نهضر معاك، واللي ما عجباتش هضرتي يجي عندي perso، يجي يهضر معايا. انا كنت ساكت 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 ساكت، ما بغيتش نهضر، وراني نحترم في الناس، وش كاع احترمتكم وقلت لكم انا نسمع، انا نحسن عاونكم وفاهمكم وانتم خوتي وخواتاتي. بصح دروك مركتوها، وصلتوا ديروا فيديو تاع خويا في القبر، تاع خويا مدخلينه للقبر درتو فيديو. احشم خويا، ماشي كيما هاك. واحد داير تصويره تهملنا، داير تصويره الاخرى يقولها الله يطلق صراحه. انت juge؟ قول لي انت juge، قولها لي انت juge صاحبي. انت حابس سنة الرابعه، تكون شوفوا انت حابس سنة الرابعه، انت normalement ما عندكش الحق حتى ما عندكش الحق حتى باش تهضر. شوف والله العظيم خذ خلونا، والله العظيم ماني باغي، ماني حشمان. الناس راهي، الناس غادي يشوفوا بزاف هذا الفيديو، الناس غادي بزاف يشوفوا هذا الفيديو. خلونا نحترموا الناس، نحشموا منهم. حنا la génération 80. انا في عمري 40 عام، بالك تحسبني صغير، في عمري 40 عام، عندي 36 عام غير sport، بديت à l'âge de 4 ندير sport. رمزي كيف كيف كان صغير، بويا قد باه دخله يلعب بالبوله. حنا عائلة تاع sport وكاع يعرفونا بلي تاع sport، وشرفنا l'équipe nationale ولعبنا في l'équipe nationale، يعرفوني. انا تاني كنت الناس تعرفني شنتريني وماش باغي نهضر شنتريني. ولي هذا اللي عندك شهره يجي يهضر معايا انا، اللي عندك شهره يجي يهضر معايا انا، ماشي قباحه، ماشي قباحه، نهضر معاك رجل كرجل، رجل مع رجل. اللي عنده هضره يجي، ولي استفسارات الخاطئة و les fausses accusations، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، ولا حول ولا قوة الا بالله. لهادو الناس اللي هضرت، بدا بينا الهضرة تحبس شويه. وزيدكم حاجة قلتها لكم وعاود نقولها لكم، قلتها لكم النهار الاول في الفيديو الاول، وغادي نقولها لكم دروك في الفيديو الزاوج، parce que هذا juste الفيديو الزاوجه غادي نقولها لكم دروك. سمعوني مليح غادي نقول لكم. رمزي هو رمز الشباب الجزائري اللي راه مهمش، parce que رمزي قلت لكم ما لعبش عام في البوله، بعد مسكين لارقاوه سيد dépressif. وباش تقولوا باللي هذيك مرتاح، ماشي مرتاح خوتي، انا مرتاح جات عندي بنته صغيرة عندها عام. رجعوا عندي هنا للدار. انا قعدت غير نبكي. علاه ما بغيتش نهضر مع الناس وما بغيتش نجاوبكم؟ لهيت مع العائلة تاعي، قعدت نصبر العائلة تاعي، منهم ما اختي، دارنا، خوالي، خالاتي، كاع قعدت نصبر بهم ودرت لي عليا، وراني ناقص ب 20 كيلو خوتي، راني غير نقص. حشموا خوتي، حشموا، لعنوا الشيطان، لعنوا الشيطان. ماشي كيما هكا، ماشي كيما هكا. ترحموا على الميت خوتي، ماشي تقعدوا تهضروا فيه. ونعاود لك ال geste باش تفهم. هادي حبسها، هادي حبسوها، هادي حبسوها. اللي عندها لسانها طويل ما يقضي والو. عندك هضره خويا، حاجة نقولها لك ديرها، معليش من عندي، autorisé من عندي خويا. باغي دير تصويره تاع خويا، دير تصويره تاع خويا وحده، ما ديرش معاه هذيك، ما ديرهاش خويا، ما ديروها ليش معاه، ما ديرو parce que ما عندهاش علاقة معاه، ما خاطيه وخاطيها، خاطي وخاطيها، ça y est. مانيش مرته، مانيش خاطيته، وخاطي وخاطيها خوتي، c'est bon. ونزيدكم حاجة اخرى، رمزي هذه الشيره عنده même pas شهرين من اللي عرفها، même pas 2 mois جماعه، même pas 2 mois. جابوا لي كلشي انا دروك، même pas 2 mois. تقول لها تا مرته وعندها ولد معاها، باش تشكل خويا تجي 2 mois نصنعوا بزوج. حنا في 2 mois، في 2 mois غادي تجيبوا ريال في فهمونا الرب الكريم، فهموني مالكم؟ vous êtes des gens bêtes. في 2 mois احشم خويا، احشم. ما تعرفش تهضر اسكت. ما عندكش معلومة ما تهضروش غير هاك. لكم باغيين des informations خويا، ارواح عندي، غادي نخليك numéro تاعي، ارواح انا، عيط لي، عيط لي، عيط لي، ارواح عندي. ما تخلوناش ندفنوا خونا à l'aise، ما تخلوناش. ما احشموا، مش كيما هكا، مش كيما هكا. لي راجل jamais يهضر في الراجل. هذه ديرها مليح في بالكم. لي راجل، les vrais les hommes ما يهضرش في الراجل. واياك ما تحكمش على الراجل غير هكا. كاين هو ربي سبحانه le seul اللي يحكم علينا. ورمزي كان رمز للشباب الجزائري. ومن بعد ندير لكم فيديو اليوم نهضر عليها parce que خويا صغير، ندير لكم درس كيما ندير درس للصغار غادي نديرها لكم. يا جماعة الخير، رمزي كان رمز الشباب الجزائري الضايع المهمش. هذه النقطة باين نهضر عليها بزاف، وقلتها للامام والامام ما قالهاش. pourtant امام هذا وانا استاذ، وكاد المعلم ان يكون رسولا. والله لا كنت باغي نقولها له ما جبدتها في la fin. انا المهم البارح جمعه، كنت الجمعة خسر على خويا 2 دقائق، مش انا fautif في الهضره، زعما يهضروا زعما. وخويا رمزي كان عضو متطوع في المسجد هذاك اللي رحت نصلي فيه انا. خسر عليه 2 دقائق، ترحموا عليه وكاع وغفروا المغفرة وكاع. بصح شا صرا من بعد؟ comme c'est normal، سكت، كمل الخطبة تاعه. رحت عندك هكذا قلت شنو نهضر معاك شيخ، شيخ نحشموا منك قادروك وكاع. شو لا الهضرة اللي هضرت على خويا ما عجبتنيش. 2 دقائق خسرت عليه 2 دقائق، تراحم صح، بصح انت وما عندكش المعلومه. الحاجة الاولى غلط، قال عنده 23 عام. لا خويا، زايد le 19 اكتوبر 2002، غادي يدير في le 19 اكتوبر 2023 يقفل 21 ans. عنده 20 ans جماعه، 20 ans، 20 عام في عمره. ça y est، هذه النقطة الاولى اللي كان غلط فيها الامام. والنقطة الثانيه، رمزي قال لك باللي ما ندخلوش les détails، ما غاديش ندخلوا في les détails كيفاش مات، والشعب ما يلقاش يعرف. لا، الشعب الجزائري من حقه يعرف. علاه من حقه يعرف الشعب الجزائري؟ غادي نقول لكم علاه. قضية راي عام هذه القضية يا جماعه. غادي دروك تولي à la mode، تولي à la mode normal. وحده تكون مع واحد يضربوا شهر شهرين تولي حارس روحك ثاني. شاولا ما عجبتك عقليتها، بالك سمحت passé عيان تاعها، parce que ما نقدروش نعرفوا الناس directement. يجي قال غادي نجبد انا، ما نقعدش مع الشيره هذه. اختي سمحي لي، لا غالب ربي ما كتبش مكتوب، سمحي لي، تهلي في روحك. تجي راه هذيك اللقطة غير يجي غادي تعيط تقول لي روح نسيت kit تاعك، نسيت خليت عندي ما على باليش انا، ما على باليش خليت عندي حاجه، روح ديها. انت كي تروح انت تفكر قصة تاع رمزي كيما هكا. رمزي ترى له من راح باش يدي امانته، قالت له عنقني في التعنيقه ضربته. نتوما في ميسكم صافي تولي à la mode، هذه تولي à la mode. تولي واحد كي تبغي تكمل مع واحد ولا تقول ايا كملي معاه. صافي اليوم شفنا بوشيه، غدوه نشوفوا ما على بالي نشوفوا سيف، خاطر ما غنشوفوا شيقور، خاطر نشوفوا الراج، خاطر هما déjà tellement هاد الناس كان مش نقول كاع انا généralise les gens، انا نهضر toujours على العموم. كنا نشوفوا ظاهره تاع السحر، ظاهره تاع السحر، الرجال ولاو يتفتوا وحدهم. الرب الكريم ولاو يتفتوا، بنادم يتفتت يتفتت، فتوه غير بشويه، يقتلوا فيه غير بشويه. دروك طوروا لو دروك هم يقتلوا direct. دروك ماش تقارع، باش دير هذيك تاع ال waiting، باش ديرها تاع الانتظار، هاي ماش كاينه كيما تاع publicité، ما باش يديروها. لا راهم يضربوه direct، راهم يقتلوه direct، يقتلوه direct. ça y est طوروا نسا، ça y est ولاو هذه مراة حنبوك، مراة شفت الراجل، مراة ولات شفت الراجل في 2023 جماعه.